كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc اليوم on va commencer une autre séance dans la modulation d'amplitude. Donc il y a la deuxième partie, la démodulation d'amplitude. Donc avant de commencer, j'espère أنكم تبارطاجيو la vidéo le maximum possible et n'hésitez pas de poser des questions. ما فهمتوش شي حاجة في الكومنتير، ودعمونا كذلك بان لايك في لا فيديو. دونك خليكم معنا. Alors, la démodulation d'amplitude tout simplement هي تيكون عندي واحد الراديو اللي كنعرفو اللي عنده واحد لونتين. دونك هذاك لونتين tout simplement لو رول ديالو هو لا ريسبسيون. دونك هذا اونتين. مزيان، هذاك اونتين. هذاك لونتين اشنو كيدير؟ لو رول ديالو tout simplement هو لا ريسبسيون، كيدير لا ريسبسيون ديال لي زوند. دابا حنا ديجا درنا لا مودولاسيون بواحد لو سيركوي اكس، حصلنا على واحد لا طونسيون يو اس دو تي اللي كابابل انها ترانسميتر، يعني كابابل انها توصل. دونك وصلات هذيك يو اس دو تي، خاصنا نديرو لا ريسبسيون، نستقبلوها. دونك كنستقبلوها بواحد لونتين. دونك هذاك لونتين لو رول ديالو تو سامبلومون هو لا ريسبسيون. تفخيل لو رول ديالو هو لا ريسبسيون. اذا هو لا ريسبسيون ديال لو سينيال. اي بيان سور غادي يدير ليا لا ريسبسيون ديال اون انفينيتي دي سينيو، ماشي وحده ولا جوج ولا ثلاثه. انا مثلا الا بغيت مثلا اذاعه اف ام، راديو اف ام، هذاك لونتين ما غاديش يستقبل لي اف ام بوحدها، وانما غيستقبل لي اون انفينيتي دي سينيو. الوغ انا بغيت نختار هذيك اف ام، تو سامبلومون غادي خصني نعرف اشنا هو لا فريكونس ديالها. مزيان، اذا هنا كيجي لو رول ديال هاد لو سيركوي هذا. هاد لو سيركوي هذا تو سامبلومون هاد لو سيركوي هذا كما تشوفوا هو سيركوي كتكون من اون بوبين سون ريزيستونس انترن اون كاباسيتي. هذا هو لا بارتي اللي كتسمى لا بارتي نيميرو 1. هادي كتكون اون بوبين d'inductance L0 et son résistance interne et une capacité C0. Donc هاد لو سيركوي واحد لو سيركوي L0 C0 idéal. مزيان، دونك هذا واحد لو سيركوي L0 C0 idéal. تري بيان. كذلك كاينه لا بارتي نيميرو 2 هي هادي. لا بارتي نيميرو 2 كما تشوفوا تتكون اون ديود، اون كاباسيتي و اون ريزيستونس. مزيان، دونك هاد لا بارتي 2 كيتسمى ديتيكتور دو لونفلوب. كل حاجه ان شاء الله غادي نفصلوها في هاد لا فيديو اون ديتاي. ديتيكتور دو لونفلوب، كاشف الغلاف. وكاينه لا بارتي نيميرو 3. لا بارتي نيميرو 3 هي تو سامبلومون هي هادي، كتكون تو سامبلومون من اون كاباسيتي ومن اون ريزيستونس. هادي ديود دي، هادي كيما قلنا قبيله نسميوها سي واحد كاباسيتي، وهادي ريزيستونس نسميو ار 1. هادي كذلك كاباسيتي سي 2 وهادي ريزيستونس ار 2. مزيان، هذا كيتسمى فيلتر باس هو. مزيان، دابا هذا هو لو شيما ديالنا ديال الراديو اللي كنتصنتو به، اللي كنستقبلو به هذوك لي سينيو. مزيان، دابا هذا هو الشيما ديالنا. دابا غنفصلو كل حاجه بوحدها. شناهي هاد لو سيركوي L0 C0 ايديال؟ اشنا هو لو رول ديالو؟ لو رول ديالو تو سامبلومون هو سيليكسيوني لو سينيال ديزيري. يعني داك لو سينيال مثلا هذاك لونتين دار ليا الاستقبال بزاف ديال السينيو، ولكن انا بغيت راديو اف ام.
إذا خصني نقلب على لا فريكونس ديال راديو اف ام وكنبقى كندور في هذاك الزر كندور حتى كنلقى الفريكونس اللي بغيت مزيان. دونك هذيك ندور كتتم في هاد او نيفو ديال هاد لا سيكسيون هادي. هاد السيركوي ديال ال 0 سي 0 هو اللي كيدير لي لا سيليكسيون ديال لو سينيال. إذا هاد لو سيركوي ال 0 سي 0 اللي هو ايديال تو سامبلومون اشنا هو لو رول ديالو. لو رول ديالو le rôle de la partie 1 la partie A tout simplement هي هذه la partie 1 هذه la partie 2 هذه la partie 3 مزيان. donc le rôle de la partie 1 tout simplement sélectionner le signal. sélectionner ماذا؟ sélectionner le signal. هذا هو le rôle ديالها الأساسي مزيان. لونتين شنو هو le rôle ديالو؟ هو la réception استقبال la réception مزيان. إذا le rôle de la partie 1 sélectionner le signal. le rôle de la partie ديال l'antenne هي la réception. j'espère أن هادشي très clair. بالنسبة le rôle de la partie 2 le rôle de la partie 2 le rôle de la partie 2 tout simplement la partie 2 هي هادي هو le détecteur de l'enveloppe. فيها deux parties. فيها la diode فيها la diode tout simplement كما تتعرفوا بأنه تيخلي لا طونسيون ولا كيخلي لو كورون الكتريك يدوز فواحد لو سونس وتيبلوكي لو كورون الكتريك اللي يجي في لوطخ سونس. حنا كما تنعرفوا بأن لو كورون الكتريك اللي كيدوز في هاد لي سيركوي لو نيفو ديال هاد لي سيركوي هادو هو واحد لو كورون التيرناتيف. ملي تنقولوا كورون التيرناتيف يعني كورون اللي هو ممكن يكون بوزيتيف ممكن يكون نيجاتيف، يعني مره كيطلع مره كينزل، تيكون التيرناتيف سينوسويدال. دابا هذا لا ديود تيمنع واحد لابارتي، ما تيخليش هذيك النيجاتيف دوز، حيت مره بوزيتيف مره نيجاتيف مره بوزيتيف مره نيجاتيف كل مره فين تيدوز. دابا هاد الديود تيمنع هذاك لو كورون نيجاتيف وتيخلي لو كورون بوزيتيف، وبالتالي تيمنع لا بارتي نيجاتيف ديال لو سينيال. تري بيان. دونك لا ديود تو سامبلومون اش تيدير il supprime ولا élimine la partie élimine la partie négative du signal. La partie négative du signal. Donc la partie négative du signal كيحيدها كاع ما كتبقاش. مزيان. alors la partie الثانية ديال نفس الحاجة لا بارتي 2 كاين فيها كذلك وكما شفتوا واحد لا كاباسيتي و ان ريزيستونس مركبين على التوازي. دونك سي 1 et R1 sont montés en parallèle. متفقين؟ C1 R1 monté en parallèle. donc R1 C1 monté en parallèle. كيتسمى كيتسمى هاد المونتاج هذا فيلتر باس با. مزيان. اذا اش كيدير هاد لو فيلتر باس با؟ تو سامبلومون il supprime tout simplement il supprime l'onde porteuse. هذا هو الدور ديالو، كيحيد ليا لوند بورتوز. متفقين؟ مزيان. لا بارتي 3 tout simplement كيتسمى فيلتر باس هو.
شنو هو الدور ديالو؟ tout simplement le rôle ديالو le rôle éliminer la composante U0 كيحيد لي لا composante U0. مزيان، غادي نشوفو كل حاجة كيفاش تتم. الله يرضي عليكم تبعو معايا مزيان. الوغ دابا في لابارتي الأولانية هنا سيليكسيوني لو سينيال، صافي دير لو سينيال ديالنا هو هذا اللي كيكون جاي، ها هو. ها هو لو سينيال اللي كيكون جاي، شتيه هو هذا. هذا هو لو سينيال كيكون جاي يو اس دو تي، يو اس اون فونكسيون دو طون. هذا هو لونفلوب، هذا هو لونفلوب اللي كيتسمى اس دو تي، لو سينيال ديالنا زائد يو زيرو. هاد اس دو تي هو هذاك لو سينيال اللي بغينا اصلا نوصلو حنا، ديك الهضره ولا ديك الاغنيه ولا ديك الاشاره اللي بغينا نوصلو من واحد لوندغوا لاوندغوا اخر. درنا ليها الموديلاسيون، زدنا لها يو زيرو، درنا لها بي دو تي، ولات مهزوزه الفوق، وسط منها واحد الفونكسيون بي دو تي. دابا هذاك لونتين كيستقبل لي هذه كامله اللي هي يو اس دو تي اللي هي وقع لها الموديلاسيون. من بعد هنا كيستقبل هو بزاف، من بعد كندير لا سيليكسيون. دونك او نيفو ديال لابارتي 1 تيستقبل لي هادي مزيان. اذا ملي كيستقبل لي هادي كندوز لابارتي 2، تيدوز لو سينيال لابارتي 2. اش كيدير في لابارتي 2؟ لابارتي 2 فيها جوج ديال لي بارتي، فيها لابارتي اللي فيها لا ديود تيحيد لابارتي نيجاتيف. انت رد بالك كيحيد النيجاتيف، حيت كاينه بوزيتيف وكاينه نيجاتيف. ها لابارتي بوزيتيف هي فوق محور الافاصيل والنيجاتيف تحت محور الافاصيل. اذا شنو كيدير هو؟ كيحيد لي لابارتي نيجاتيف، دونك يولي لو سينيال ديالي بحال هكا. ها انت ردوا بالكم تيولي لو سينيال بحال هكا داير. يعني هذيك لابارتي نيجاتيف تحيدات، تيولي لو سينيال فيها لابارتي بوزيتيف. ها لونفلوب فين باقي؟ شتيه؟ ها هو لونفلوب، ها هو لونفلوب. باش تعرفوا مزيان تفهموا شنو هي لونفلوب ولا شنو هي ديتيكتور دو لونفلوب. دابا خلى ليا هذا وخلى ليا بي دو تي وسط منا. ها هي بي دو تي، لا فونكسيون بي دو تي اللي كانت الوسط حيد لها لابارتي نيجاتيف تحيدات، بقات هي لونفلوب ولا و بي دو تي الوسط. مزيان. كتجي هذاك الفيلتر باس، فيلتر باس با، عندنا دو سينيو هنا، كاينه اس دو تي كاينه يو زيرو كاينه بي دو تي وسط منهم. بي دو تي اوت فريكونس، عندها فريكونس اللي هو كبير، ولكن اس دو تي و يو زيرو عندهم فريكونس اللي هو صغير. مزيان. اذا ملي كيكون فيلتر باس با، اش كيدير داك الفيلتر باس با؟ il permet هذا il permet de passer les basses fréquences، تيخلي فقط لي فريكونس الصغار اللي كدوز. اذا ملي كيلقى بي دو تي عندها فريكونس اللي هو كبير تيمنعها. دونك شنو هو لو رول ديالو؟ سوبريم لوند بورتوز، تيحيد لوند بورتوز. مزيان. الا حيد لك لوند بورتوز اشنو هو الشكل اللي غنحصل عليه؟ الا حيد هاد الوسطانيه هادي غادي يبقى فقط هذا البلاك حل اللي هو لونفلوب، غادي يولي الشكل بحال هكا. غادي يولي الشكل ديالنا هو هذا، صافي. غادي يوليو هذا الشكل اللي غنحصل عليه، كيتسمى ديتيكتور دو لونفلوب. دونك اللي هو اس دو تي زائد يو زيرو. لونفلوب كما شفتو ولا باين. دونك اش كنديرو؟ كنكشفوه، كاشف الغلاف، اون ديتيكت لونفلوب. تري بيان. لا بارتي 3 فيلتر باس، فيلتر باس هو اشنو لو رول ديالو؟ إليمين لا كومبوزونت يو زيرو. مزيان. هاد الفيلتر باس هو اش كيدير؟ تجي عنده سيدي لا بارتي 3 كتجي عنده فقط هاد لونفلوب في اس دو تي في يو زيرو، و اس دو تي عندها لا فريكونس كبر من يو زيرو. دونك هو كيلقى دو سينيو. اذا ملي كيلقى دو سينيو هو فيلتر باس. فيلتر باس هو اش كيدير؟ بيرمي دو باسي لي hautes fréquences. تيخلي لي فريكونس
الكبار اللي يدوزو. اذا كيلقى اس دو تي عندها فريكونس كبير بارابور لو زيرو. يو زيرو ما عندهاش فريكونس، يعني الفريكونس ديال الزيرو لانها كومبوزونت كونتينيو، وبالتالي تي إيليميني لا كومبوزونت يو زيرو وكتبقى لي اس دو تي. يعني لو سينال اللي كنحصل عليه تو سامبلومون هو لو سينال الاولاني اللي بغيت ندير ليه انا المودولاسيون هو هذا، ها هو، وترجع لي لو سينال ديالي بشكل عادي. هذا اللي هو اس دو تي. صافي. دونك لو سينال اللي بغيت في الاول اصلا ندير مودولاسيون، ندير في الاغنيه ولا داك النشيد ولا داك الحوار ولا داك سميتو الميسيون، هذيك لا ميسيون بغيت انا نسمعها. دونك خصني ندير مودولاسيون باش تقدر توصل بعدا. كنستقبل ديك طونسيون مودولي بلونتين. هذاك لونتين خصني بعدا يستقبل ليا هو بزاف ديال لي سينيو. خصني ناخذ انا لو سينال اللي بغيت اللي هو او نيفو ديال السيركوي ال 0 سي 0 اللي تيكون كيدير لا سيليكسيون. النيفو ديال او نيفو ديال هاد لو سيركوي كيدير لا سيليكسيون ديال لو سينيال. في النيفو الثاني ديال ديتيكتور دو لونفلوب عندي دو بارتي، كي إليميني لا بارتي نيجاتيف هي الاولى، تيحيد لا بارتي نيجاتيف. من بعد كيجي تيحيد ثاني بي دو تي، كتبقى عندي لونفلوب. ثالثا كنمشي نحيدو يو زيرو، كينزل هذاك الطونسيون، كتنزل لاكس ديال لي زابسيس، وبالتالي كنحصل على اس دو تي العاديه. تري بيان. دابا غادي نشوفوا الشباب شنو هما لي كونديسيون. لي كونديسيون ديال هادشي اللي قلنا كله. يعني كاينه اون كونديسيون اللي باش تحقق هادشي مزيان. لي كونديسيون، لي كونديسيون في لا بارتي الاولى اللي هو هذاك السيليكسيونور ديال لو سينيال. كما تعرفوا بان لو سيركوي ال 0 سي 0 عندها واحد لا بيريود. دونك لا بيريود بروبر. لا بيريود بروبر tout simplement هي تي 0 كتساوي 2 بي راسين ال 0 سي 0. هادشي اللي شفنا في لو سيركوي ار ال سي. مزيان. لا بيريود بروبر هي تي 0 هي 2 بي راسين ال 0 سي 0. اذا كاينه عندها اون فريكونس بروبر. لا فريكونس هي المقلوب ديال لا بيريود اللي هي 1 sur 2 بي راسين ال 0 سي 0. مزيان. هذه هي اف 0 1 sur تي 0 ايكال 1 sur 2 بي راسين ال 0 سي 0. اذا باش يكون عندنا بون سيليكسيون، باش تكون عندنا اون بون سيليكسيون ولا بين قوسين اون ريبونس ماكسيمال، يعني استجابة قصوى، ريبونس ماكسيمال. باش يكون عندك اون ريبونس ماكسيمال تو سامبلومون خاص لا كونديسيون تكون لا فريكونس ديال داك لو سينيال مودولي اللي هي اف بي خاصها تساوي اف 0. هذا هو الشرط ديالنا. خاص اف بي تساوي اف 0. يعني ملي كنبقى كندور انا في داك الزر راه تنقلب على هاد لا كونديسيون باش تكون اف بي كتساوي اف 0 ديال السيركوي كان عندي في هذيك اللعيبه، و اف بي راه هو لو سينيال اللي جاينا من لوندغوا اللي صيفطوه هما داروا ليه المودولاسيون. دونك هادي لا كونديسيون، يعني ان اف بي خاصها تساوي اف 0. شنو هي اف 0؟ هي 1 sur 2 بي راسين ال 0 فوس 0. صافي. دونك هذا هو لا كونديسيون ديال بون ريسبسيون، لا بون سيليكسيون ديال لونفلوب، سيليكسيون ديال لو سينيال. الوغ هادي او نيفو ديال لا بارتي 1. او نيفو ديال لا بارتي 2، هاديك لا بارتي 2 فيها كيما شفتو الى رجعتو للشكل فيها واحد لو سيركوي سي 1 ار 1، فيها كاباسيتي سي 1 وفيها ريزيستونس ار 1. اذا هذا سي ان سيركوي ار سي. دونك طو ديالو هي ار 1 فوا سي 1. فوالا تري بيان. au niveau de la partie 2 عندنا طو كتساوي R1 فوا C1. صافي. R1 فوا C1. إذا خاص تكون لا كونديسيون، خاصها تكون ديك R1 فوا C1 اللي هي طو تكون أصغر من تي اس وأكبر بكثير من تي بي. شنو هي تي اس؟ تي اس تو سامبلومون هو لا بيريود، ولا بيريود ديال اس دو تي، يعني لو سينيال. وشنو هي تي بي؟ هي لا بيريود دو
هذا البوند بورتوز بي دو تي. فوالا تو سامبلومون خص تكون ار ان فوا سي ان ياك، محصورة صغر من تي اس وأكبر بكثير من تي بي. اشنو هي تي اس؟ هي لا بيريود دو اس دو تي. اشنو هي تي بي؟ هي لا بيريود دو بي دو تي. فوالا دونك هذا هو لا كونديسيون ديال une bonne détection de l'enveloppe. Bonne détection de l'enveloppe. Pour, هادي pour une bonne détection dans l'enveloppe. Une bonne détection de l'enveloppe. Alors j'espère ان هادشي يكون مفهوم مزيان. فيما يخص لي ريزو سوسيو ديالي عتيق زمراو، سواء في الانستغرام سواء في فيسبوك. دونك اي حاجه احتاجيتوها او اي سؤال عندكم نيزيتي با انكم تصيفطوه ليا، راه تنجاوب على لي كيسيون كاملين، كنجاوب على الهضره ديال الناس كاملين. دونك اللي خصاتكم الله عليكم، انا في الخدمه. السلام عليكم.